موت. قد نختلف معه في الى اين نذهب، لكن هو موقن مقر مساله الموت. طيب ناتي الى مساله الله عز وجل من رحمته قد يميت انسانا فجأة، وقد يعني يقتص من انسان بان يميته فجأة. نعم. ان موت الفجأة راحة للمؤمن وحسرة على الفاجر. راحة للمؤمن وحسرة على الفاجر. نعم. ليه؟ المؤمن بيعمل الاعمال اللي ربنا امره بها اولا باول. صحيح. ولذلك للاسف بعض الناس، وسوف ناتي لهذا الكلام تفصيلا، يقول لك ابوك لما مات نطق بالشهادتين، يقول للاسف ما نطق، يحزن، يقول يا ابي مات على غير التوحيد. يقول لي اخي الاسلام ابوك كان يصلي؟ يقول الحمد لله. بس الموت متى يحدث؟ اما بعد صلاه الصبح، او بعد صلاه الظهر، او بعد العصر، او بعد المغرب. صحيح. او بعد العشاء. صحيح. في الصلاه ماذا قال؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. إذن هو آخر كلامه ماذا؟ شهادة، توحيد. فاطمئن يا عبد الله أن أباك قد مات على كلمة التوحيد إذا كان يصلي. أما المصيبة إذا كان لا يصلي، لأن محمد ابن أول ما يقضى يوم القيامة يقضى في أمرين، في الدماء وفي الصلاة. الدماء بمعنى القتل. أول ما يقضى فيها. ولذلك الأول ما يسأل العبد يوم القيامة وربما في قبره يسأل عن صلاته، فإن وجدت كاملة قبلت وسائر عمله، وإن وجدت ناقصة ردت وسائر عمله. الصلاة لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. هنا المصيبة. سبحان الله. في ناس إذا دخلوا رمضان يصومون ولا يصلون. أو يصلون في رمضان ولا يصلون في غيره. وهذا عبد لرمضان، يعني يولي ما خلاص هذا إنسان يعني صلى وصام. فالموت الفجأة يريح المؤمن. لماذا؟ لأن الله من رحمته ربما لو عاش هذا العبد ربما خف التزامه، ربما الدنيا ضغطت عليه فلم يصبر. نعم. ربما ابتلي فلم ينجح. فمن كرم الله أن يموت فجأة. الآخر ماذا يصنع؟ لم يتب، لم يصلي، لم يرجع الحقوق لأصحابها. لأن المؤمن يحاسب نفسه كل ليلة، بل على العكس. صحيح. أنا أطالب المشاهدين والمشاهدات وأطالب نفسي وأطالبك. نعم. أن نحاسب أنفسنا عقب كل صلاة، لأن الإنسان بطبيعته ينسى. يعني أجلس في الصلاة، والله أنا عندي يعني لا أقول يترك التسبيح، لكن أقول محاسبة النفس بهذه الدقائق أولى من النوافل. يعني ماذا صنعت من صلاة الصبح إلى الآن؟ ماذا صنعت من الظهر إلى العصر؟ ماذا صنعت من العصر إلى المغرب؟ النصف ساعة التي ينتهي كل الأهل والناس الآن وفي المطابخ وفي التعب وفي الوقوف، وتقف المرأة في المطبخ 4 ساعات وتأتي في ركعتين تقول الله أنا ركبتي تؤلمني أصلي جالسة. فهذه اللحظة، هذه الساعات يجلس الإنسان ليعيد حساباته. ماذا صنعت من أبواب الشر، من أبواب المساوئ، من أبواب العيوب. فهذا الحساب أولا بأول يمحو، اولا باول كما شبهنا التشبيه من قبل. آنية او طبق، يعني غسلناه بعد الاكل مباشره سهل، تركناه اياما جف فيه الطعم. صحيح. فموت الفجأة راحة للمؤمن، حسرة على الفاجر. طيب ناتي للمرض. اولا الانسان لا يحب المرض، لا احد يحب المرض. صحيح. ولا الموت يعني سبحان الله. لكن ابا ذر كان له فقه اخر، كان يقول أحب الجوع وأحب المرض وأحب الموت، وهذه أشياء لا يحبها أحد. صحيح. الجوع والمرض والموت. قال أنا إن جعت رق قلبي. انظر إلى رقة الصائم في رمضان. نعم. انظر إلى إيمانياته. نعم. المرض إذا مرضت خف ذنبي، لأنه كفارة للذنوب. المرض نعم. كفارة للذنوب سبحان الله. وإذا مت لقيت ربي. لأننا ندعي محبة الله. كلنا تحب الله طبعا، تحب. يعني مثلا لو أن ابني يدرس في بلاد خارج بلادنا وغاب عني سنة أو سنتين، تحب أن تلقى ابنك؟ نعم. لماذا؟ هذا ولدي، هذا حبيبي، هذا فلذة كبدي. تحب أن تراه؟ نعم. تحب أن ترى أخاك؟ أنا من مدة ما رأيته، أنا أريد أن طيب أنت تحب الله؟ نعم. تريد أن تلقاه؟ يقول نعم. يعني تحب أن تموت؟ يقول لا. الله غفر الله ولا فالك، حاشا لله يا أخي. إذن القضية أن قضية سبحان الله قضية الموت هذه ترعب من لم يحب لقاء الله.
وترعب مدعي محبة الله. من أحب الله أحب الله لقاء الله. هل الله كيف؟ هو من كرم الله أن الدنيا جعل الله لنا كمسلمين لقاء الله في كل وقت وكل حين. صحيح. يعني عند الصلاة الخمس، عند رمضان، عند الجمعة، عند قراءة القرآن، عند ذكر الله. هذا لقاء. لكن أن ألقى الله عز وجل وأتفرغ وأترك الدنيا، لا، هذه كلام عند الناس. فيأتي المريض سواء كان المرض قليلا أم كثيرا. عايز أعطي ركيزة الثانية في موضوع الوعد الحق. نعم. الركيزة الثانية نقول فيها: ليس ملك الموت أقرب إلى المريض منه إلى الصحيح. بمعنى يعني مش معنى فلان مريض ومريض ممكن يموت والصحيح سبحان الله. صحيح. خلاص. وليس ملك الموت أقرب إلى كبير السن منه إلى صغير السن. صحيح. ولذلك من جهل الناس يقول فلان مات عنده كم سنة؟ هو كان عنده كم سنة؟ يقول 90 سنة. لا سبحان، هذا السبب. لا مش سبب. أما إذا مات الطفل الصغير ماذا نقول؟ صحيح. أو كان تعبان أو كان مريض. طب والسليم كان، يا سبحان الله. فإذا القضية أن إحنا يجب أن نوقن أن ليس المريض هو المحكوم عليه بالموت. لا. وليس الصحيح محكوم عليه بطول العمر. الموت لا يحتاج إلى علة من علل الدنيا. بس عشان الله يرضى عنك. وهذه ركيزة أطلقتها أنت ما شاء الله. هذه ركيزة طيبة. فايدة علمكم. الله يرضى عليك. فإذا القضية أن الموت ليس له أسباب. مات لأنه مات. لابد أن نقتنع بهذا. ما فيش حديث مسابي يقول أصل لو لم يعبر الطريق فدهسته السيارة. الكلام ده كلام إنسان قليل الإيمان. سبحان الله. الله أكبر. علي وضحها: مشيناه، والكل يحفظها، مشيناه خطا كتبت علينا، ومن كتبت عليه خطا مشاها، ومن كانت منيته بأرض فليس يموت في أرض سواها. ما ينفعش يموت في حتة ثانية. لا يعني هذه أقدار الله. لأن من ضمن ما كتب لي في الموت وأنا في رحم أمي المكان والزمان والطريقة. هذه طريقة. يعني إنسان سبحان الله العظيم، يعني كما حدث لعبد سليمان. الله يرضى عليك. الله يرضى عنك. نريد القصة من فضيلتك. يعني يقال أنا أعطيك قصة واقعية. تفضل. ليست في بني إسرائيل. جميل. إنما يعني رأيتها أنا رأي العين. شخصية. تفضل. من 30 عام. ما شاء الله. أتي ما عندك. في عند القطار الذي يأتي من الصعيد إلى القاهرة. نعم. في قطار يسمى قطار النوم، لا يقف في محطة الجيزة قبل القاهرة بمدة. نعم. وواقع القصص الواقعي أكثر تأثيرا. رجل عند العبور المشاة والسيارات على يسمى بالمزلقان أو غيره، إشارة السكة الحديد. توقف الجميع إلى أن يعبر القطار. رجل تهور معه سيارة نقل، نصف نقل هكذا، عليها بضائع. عبر، دخل، وتعطلت السيارة فجأة فوق قضبان القطار. سبحان الله. والقطار آتي لا يقف طبعا. الله. فبسرعة الناس أنزلوا الرجل، حصل له ارتباك والقطار على مقربة. الناس أنزلوا الرجل سريعا وأوقفوه بينهم، وهو يبكي لأن يعني رأس ماله ضاع. صحيح. القطار جاء خبط، ضرب السيارة، أخذ السيارة. سبحان الله. يطير إطار السيارة، أحد أطورها يطير. نعم. ويقع على رأس سائق السيارة فيموت فورا. الله. فيموت فورا. الله. هو كان هيموت وهو في السيارة، لكن ملك الموت لم يكتب عنده أنه سوف يموت وهو ماسك بمقود السيارة، لكن في نفس المكان. وبهذه الكيفية وبهذه الطريقة لا يستخدمون ساعة ولا يستأخرون. لا يستأخرون ساعة ولا يستخدمون. لا فيها تأخير ساعة ولا تقديم ساعة. ما فيش. هذا قضاء الله. قضاء الله المبرم. في قضاء معلق وقضاء مبرم. هذا قضاء مبرم. أبرم الله عز وجل هذا القضاء في أن هذا يموت في هذه اللحظة. ليس فيه كلام ولا بدعاء ولا غيره. انتهى، قضي الأمر. فهذه مسألة المرض نأتي إليه لنقول مرض الموت أو المرض عامة بما يشعر الإنسان بذلته إلى الله. نعم. والذليل. ولكن معذرة، هل لنا أن نعلم أن هذا هو مرض الموت أو مرض عابر أم مرض كبقية الأمراض ونشفى منه ونقوم ونعافى بإذن الله؟ هو المرض أم ليس هذا هو حال المسلم؟ لا. المرض يأتي لينبه الغافل
لان في ناس في العمل اراها كالترس في الاله، صحيح، كالثوره في الساقيه. يعني الايام تاخذه، شغلتنا اموالنا واهلنا بالضبط كده، يطلع من الصباح سبحان. ولذلك قال علي: لا يكن احدكم قطرب نهار جيفة ليل. القطرب اللي هو ذكر يعسوب النحل. نعم. ذكر النحل اللي يطير يلقح الملكه، فده نشيط سبحان الله. فلا يكن احدكم قطرب نهار جيفة ليل، ينام بالليل لكن بالنهار لا قوه الا بالله. حركه دؤوب سبحان الله. فالمرض يجي ايه يقول لك: لا انا ما عندي مواعيد لك، انا مشغول، انا عندي اجتماع جمعيه يوميا الساعه 4:15 وعندي اجتماع مش عارف الساعه 6. يا عم يمرض، يترك كل هذا العمل. لأن هنالك بدلات واموال تصرف. عظيم. لكن ربنا سبحانه وتعالى ايه يريد ان يحب هذا العبد. يقولون العمل عباده، خير وبركه. العمل عباده اذا كان في مرضات الله، ماشي ما فيش مشكله. لكن لما يهدأ بالمرض يكتشف انه ايه يستطيع ان ايه ان يترك العمل. خلاص مرض، نقلوا على المستشفى، يقول الله والجمعيه العموميه لا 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 المهم اشفى. يقولوا طيب والمناقصه، يقولوا ما في اعمل مناقصه حتى وبدل الاموال لا يحتاج. طب ده البورصه او البورصه ايه ما تجيب لي سيره البورصه. سبحان الله. صحيح. سبحان الله. يبدا المرض ايه في ايقاظ الغافل، يقول ده انا كان تيجي الاجتماع وصلاه المغرب يؤذن وانا لا اقوم استغفر الله، يبتدي يذل الى الله، يبتدي امله ان يشفى. لان انجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. هكذا دعاء الانسان الايه العابد بالقطعه، الذي يعبد الله على حرف. نعم. يعبد بالتقسيط، يعبد مره كده. فهذا الانسان لما يمرض ينقسم قسمين: قسم يرى انه صنع ذنوبا كثيره فرب العباد يريد ان يطهره منها، وهذا خير. هذا هو الدرس الاول المستفاد من المرض. تمام. التطهير. نعم. الامر الثاني: الله عز وجل يريدني ان اكون ذليلا لعزته سبحانه. لان الانسان لما يكون في صحه وفي عنده المال وعنده السطوه وعنده الجاه، بالله عليك يعني ماذا يريد من الاخرين؟ لا شيء. يشعر بقوته سبحانه. انما تريد على علم، انما هم يحتاجون اليه. الله يرضى عليك. فلما يمرض يجد نفسه، تجد هذا الجبار الذي صوته مرتفع وفي المؤسسه وفي الوزاره لا احد سبحان الله. والموظف الذي ظلمه يذهب لزيارته: ادعو لي انت رجل صالح سامحني. الله يريد من عبد هذا ان يذل